مرحوم يا ابو حبيب وطيب الله ثراك، يا شيخنا المحترم يا مستشار الملوك، يا من هجت الطريق الحق والله هداك، حتى احترمك الجميع وكلهم قدروك، واكملت تاريخ مجد لك وللي وراك، مسيرة من عهد جدك ومن عهد أبوك، وعطيت للدين وملوك الجزيرة ولاك، مخلص لهم بالولاء وهم بالوفاء بادلوك، لأنك على الحق والتوحيد تمشي خطاك، وعلى طريق الهدى والدين ما بك شكوك، ورضاك لله ربك ولوالدينك رضاك، ورضاك لله ربك ولوالدينك رضاك، خلت مكانك يدور الأرض مثل المكوك، ورايك سديد وصيتك عند هذا وذاك، واخوان نوره مع شورك ليشاوروك، يا مكثر العالم اللي هالهم مستواك، اخترت نهج العقيدة عن رصيد البنوك، يلا عسى جنة الفردوس فيها لقاك، تلقى النبي والصحابة والسلف قابلوك، يا كثر ما ندعي لك كل ما جانباك، ويا مكثر العالم اللي بعد موتك بكوك، لو الرثاء رد كلنا كان كل الرثاك، حتى العجم والعرب من كل ديرة رثوك، وقبل النهاية بعزي فيك كل أقرباك، وعزي المملكة والشيوخة والملوك، وأقول يا أبو فهد الله يحسن عزاك، يا راعي الحزم يلي فاقد مثل أخوك، سلامتك.